خزن. خزنت معلوماتي الشخصية على الكمبيوتر. خزنت معلوماتي الشخصية على الكمبيوتر. فينا نخزن السكر بمرطبين بلاستيك. فينا نخزن السكر بمرطبين بلاستيك. وين القمح مخزن؟ وين القمح مخزن؟ خزاني. باب الخزانة ما رح يفتح. باب الخزانة ما رح يفتح. خزني. أنا رح رجع باسبوري على الخزنة. أنا رح رجع باسبوري على الخزنة. خزان. خزان. سعة هالخزان 30 لتر. سعة هالخزان 30 لتر. مخزن. مخزن. عم نحط فرشنا بالمخزن للصيف. عم بنحط فرشنا بالمخزن للصيف.